يضربونا القبائل ولا العرب كيف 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 كيف، خوا خوا حناها، خوا خوا القبائل ولا العرب حنا يد وحده. على تضربوا فينا، ما كسرنا ما سبنا ما والو، حنا خوا خوا، قبايلي وعربي وشاوي وسطايفي ومسيلي وبسكري وهراني. ما تفرقناش كنت كاين صالح. على حبيتو ديروا فتنة، ما تفرقناش تاع فتنة، احنا تاع سلمية سلمية سلمية. الله اكبر. شاوي سطايفي قبايلي عربي خوا خوا. ويتنحاو كاع ويخرج الشعب كاع باش يتدخل عند الظلام هذو. علاه علاه مازال الوالي، مازال الوالي. غادي نغوح. كاين صلاح c'est un malade, il a une maladie pathologique psychiatrique عليا ولا كاين يخدم مساكين، كاين يخدم اليهود الفلسطين، لكن يجيني الاعلام الامازيغ لو كانوا ريحوا وسالة في كركاس هذه يخدم في التفريق هذه الشعب. نكون الى الطلب اي مجهود démocratique نتاع ramène des solutions, partage des revendications de la population. اركزك يا الهلاك نكوني هذا وهذا كيف كيف. ها قبايلي والعربي متفاهمين متفاهمين. ال problème عند كاين صالح نديروا المشاكل. ال problème عند كاين صالح العصابة. اسمح لي، ما تقبلش بان الشعب الجزائري لاول مرة منذ بعيد زمان يتوحد. الشعب يتوحد، ما حملوهاش parce que وحده الشعب تهدد بنظامهم، تهدد بسلاماتهم، وهذا الشيء ما تقبلوش. لهذه السفاهه يديروا كل خطره مسرحية مسرحية، وانما باذن الله باذن الله باذن الله سيحطمون والشعب يفوز ان شاء الله. سلم على القبايلي والعربي كيف كيف، خوا خوا، خبزه نقسموها يعني في جيبي وفي جيبو كيف كيف. حنايا في المسيرة السلمية والله ما جينا نكسروا، حنايا حنا جينا نحو العصابة ونروحوا كاع للحبس. السلام عليكم.